ابوك يا بقر حاوجني للاندال، زلت عزيز النفس عشان عديم المال، ملعون ابوك يا حسان، زلت السؤال عدال، الولى عندنا فرحه واتبدلت لحوال، وركبت اول موجه في سكه الاموال، لا روح لاول واحد احتجت له في السؤال، كسر في خاطري ساعتها ودوقني طيب الحال، قال معايا استحاله واسنده لو مات واقوم جنبه بالمحن واكون اكون طويل البال، واكون طويل البال، واعرفه ان الفلوس ما بتعملش رجال، الحوجة مرة بهدلت أبطال.